Okay، هاي ال cyst هسه هاي كلش واضحه، بيها اربع nucleusات. شوف، من قاعد نحرك كل وحده قاعد يطلع ال karyosome مالتها. شوفي هسه. قاعد احرك كل شيء. اي، هسه هاي karyosome طلعوا بثلاثتهم، وذيك فوق. هسه لا، نزل شوي بعد. اي، شوف هسه هاي كلها اربع هذا karyosomeات. Cigar shape هنا ماكو، بس هي cyst كلش واضحه. Okay.